السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إذن حصة اليوم سوف تكون حول درس لا فراز سامبل، وهي الجملة البسيطة، et لا فراز كومبلكس، الجملة المركبة. نبدأ أولا بتعريف الجملة. لا فراز، qu'est-ce qu'une phrase؟ ما هي الجملة؟ Une phrase est un ensemble de mots ayant un sens complet. الجملة وهي مجموعة من الكلمات لها معنى كامل. يعني لا فراز هي واحد المجموعة من الكلمات كيكون عندها واحد المعنى واضح. يعني الا ما كنتيش فاهم ديك الجملة، يعني راه ماشي فراز، ماشي جملة، كتكون جملة ناقصة اغراماتيكال. اكزامبل، مثال: جو بريفير لا فواتير روج، أفضل السيارة الحمراء. هنا المعنى واضح، يعني أنا عزيز عليا الطوموبيل اللي اللون ديالها أحمر. يعني هذه إن فراز لها معنى تام. نمر إلى تعريف لا بروبوزيسيون. كيس كاين بروبوزيسيون؟ هنا ما يوقعش لكم واحد الخلط بين لا بروبوزيسيون et لا بريبوزيسيون. لا بريبوزيسيون هي اللي فيها دو الى اخره، هذه سميتها لا بروبوزيسيون. عاوتاني لا بروبوزيسيون فيها جوج حوايج. كاين اللي كنا كنعرفوا لا بروبوزيسيون هي الاقتراح، هذه حاجه اخرى. حنا نشوفوا شنو غادي نقرا في هذا الدرس. لا بروبوزيسيون اللي غادي نقراو ماشي اقتراح. المهم لا بروبوزيسيون est un groupe de mots organisé autour d'un verbe conjugué. يعني هاد لا بروبوزيسيون هي واحد المجموعة من الكلمات اورغانيزي، يعني منتظمة، autour d'un verbe يعني حول واحد الفيرب كونجيغي، يعني واحد الفعل مصرف. يعني لا بروبوزيسيون هي واحد المجموعة من الكلمات مرتبطة بواحد الفعل اللي كيكون مصرف، فيرب كونجيغي. Pour repérer le nombre de propositions dans une phrase, il faut donc repérer le nombre de verbes conjugués. يعني باش نلقاو عدد ديال لي بروبوزيسيون اللي عندنا في الجملة، il faut donc repérer le nombre de verbes conjugués. خاص اول حاجة نشوفو شحال من فعل مصرف عندنا في الجملة، يعني نقلبو على لي فيرب كونجيغي. يعني العدد اللي عندنا ديال لي فيرب كونجيغي، مثلا عندنا 3 ديال لي فيرب كونجيغي، 3 ديال الافعال المصرفين، اذا عندنا 3 ديال لي بروبوزيسيون. اكزامبل، مثال: Le proviseur récompensa les élèves qui ont fait le meilleur travail. المدير كافأ الطلاب الذين قاموا بأفضل عمل أو لأحسن عمل. هنا شحال فيها من proposition؟ إذا نشوفو شحال عندنا من verbe conjugué. Le proviseur récompense les élèves qui ont fait le meilleur travail. المدير كافأ الطلاب الذين قاموا بأفضل عمل. باش نعرفو شحال من بروبوزيسيون عندنا، غنقلبو شحال عندنا من فيرب كونجيغي. عندنا لو فيرب الاول ريكومبونسي، يعني كافأ يكافئ. لو فيرب الثاني فيغ، قام يقوم. اذا هادو هما لي فيرب اللي عندنا، يعني جوج ديال لي فيرب كتعني جوج ديال لي بروبوزيسيون. اذا هاد لا فراز عندنا جوج ديال لي بروبوزيسيون، يعني فراز وحده فيها جوج ديال لي بروبوزيسيون. L'exemple الثاني: Elle fait froid mais le soleil brille donc nous sortons nous promener. Elle fait froid، الجو بارد، mais le soleil brille، ولكن الشمس تلمع. donc إذن nous sortons nous promener، إذن خرجنا لنتنزه. يعني كاين البرد ولكن الشمس راها كتبري، اذا خرجنا نتنزهو. فهاد لا فراز شحال عندنا من فيرب كونجيغي؟ عندنا لو فيرب الاول لو فيرب فير،
لو فيرب الثاني briller، هذا هو لو فيرب الثاني. لو فيرب troisième فيرب هو sortir. عندنا 3 فيرب conjugués، يعني عندنا 3 propositions. proposition الأولى، الثانية، troisième proposition. إذا حتى لهنا كيكون واضح définition ديال لي propositions. ندوزو définition ديال لا phrase simple. كاين phrase simple؟ ما هي الجملة البسيطة؟ Une phrase simple est une phrase qui ne comporte qu'une seule proposition. La phrase simple وهي الجملة البسيطة كتكون فيها une proposition، يعني proposition وحدة. appelée proposition indépendante، تسمى proposition indépendante يعني مستقلة، proposition مستقلة. donc un seul verbe conjugué، يعني فيها فعل واحد اللي مصرف. يعني لا phrase simple فيها غير فعل واحد اللي مصرف. exemple مثال: cette maison est très belle. هذا المنزل جميل جدا. إذا لو فيرب اللي عندنا هو لو فيرب être، لو فيرب conjugué et le mot est هو هذا اللي هو لو فيرب être. إذا عندنا هنا في هاد لا phrase فيرب واحد. cette phrase est construite autour d'un seul verbe conjugué، يعني هاد الجملة مبنية حول فعل واحد اللي هو هاد لو فيرب être et. c'est donc une phrase simple، يعني عندنا هادي لا phrase simple لحقاش فيها un verbe conjugué واحد، un seul verbe conjugué. ندوزو للإكزامبل الثاني: ce matin-là، يعني هذا الصباح، un soleil généreux، واحد الشمس كريمة أو سخية، illuminer la vie، يعني تضيء المدينة. هاد لا فراز شحال عندنا من فيرب كونجوغي؟ هذا كيتسمى كومبليمون سيركونسانسيال دو طون. ان سولي جينيرو هذا السيجي كيتسمى غروب سيجي لحقاش مكون من جوج. إليميني لافي يعني اي حاجه من بعد لو فيرب بليس كومبليمون كيتسمى غروب فيربال. هذا درس ديال لي فونكسيون سي تي تي جي اس او لا اس سي جي. غروب فيربال جي في مجموعه فعليه. اذا هاد لافراز سامبل لقاش عندنا ان سول فيرب كونجوغي هو هذا. نشوف واحد ليكزامبل اخر: لو جون هوم كور دون لا ري سون ريغاردي اوتور دو لوي. لو جون هوم هو الشاب او الرجل الشاب. كور دون لا ري يجري في الشارع. يجري في الشارع دون لا ري سون ريغاردي اوتور دو لوي، دون الالتفات حوله، يعني بلا ما يشوف موراه او لا في جنابه. يعني الراجل كيجري، داك الشاب كيجري في الشارع بلا ما يشوف حتى او لا موراه. une phrase simple peut aussi être non verbal، يعني الجملة البسيطة ممكن تكون غير فعلية، ممكن شي مرات ما يكونش فيها الفعل، c'est-à-dire sans verbe conjugué، يعني ما فيهاش واحد لو verbe conjugué، ما فيهاش شي فعل مصرف. par exemple incroyable لا يصدق، bon حسنا نو با فيمي كندرا هادو كنمنعو عليهم التدخين، يعني ممنوع التدخين، يعني هادو راه ما فيهمش دي verbe conjugué، حتى هما كيتسماو دي phrase simple. اذا دابا ندوزو لا ديفينيسيون ديال لا فراز كومبلكس. كاين فراز كومبلكس؟ ما هي الجملة المركبة؟ إذن une phrase complexe est formée en moins deux propositions et donc en moins avec deux verbes conjugués. الجملة المركبة مكونة من جوج ديال لي بروبوزيسيون او ما دو بروبوزيسيون، يعني على الاقل يكونوا جوج 3 4 5 الى اخره. المهم على الاقل من جوج الفوق
et donc au moins de verbe conjugué يعني فيها جوج ديال لي verbe conjugué جوج ديال الافعال اللي مصرفين. Ces propositions peuvent être reliées entre elles par يعني هاد لي propositions كيكونوا مرتبطين بيناتهم بأول حاجة ممكن تكون لا juxtaposition لا coordination لا subordination يعني هاد لي propositions كيكونوا مرتبطين بوحدة من هاد الثلاثة. exemple مثال Cette maison paraît très ancienne mais elle a beaucoup de charme. هذا المنزل يبدو قديما جدا très ancien mais لكن il a beaucoup de charme. جميل لكنه جميل جدا أو لا رائع يعني عنده واحد السحر لا شارم يعني شي حاجة كتسحر العيون يعني شي حاجة رائعة. فهاد لا فراز عندنا cette maison paraît très ancienne هذا المنزل يبدو قديما جدا لا بروبوزيسيون الثانية et elle a beaucoup de charme لكنه لديه الكثير من الجمال أو الكثير من السحر. إذن هاد proposition الأولى proposition الثانية sont deux propositions séparées par le mot de liaison mais يعني هاد جوج ديال لي propositions مفروقين بهاد الكلمة mais كتعني لكن ils sont organisés autour du verbe paraître et a يعني منتظمين حول هاد جوج ديال لي verbe paraître le verbe paraître ou le verbe avoir a. C'est donc une phrase complexe يعني هذه جملة مركبة لحقاش عندنا جوج ديال لي verbe conjugués يعني جوج ديال لي propositions إذن une phrase complexe. ندوزو لا juxtaposition أول حاجة. La juxtaposition relie deux propositions indépendantes par une ponctuation faible يعني la juxtaposition كتربط جوج ديال لي propositions indépendantes جوج ديال لي propositions مستقلات par une ponctuation faible بعلامة ترقيم ضعيفة ممكن تكون فاصلة أو نقطة فاصلة أو جوج نقاط يعني وحدة فهاد الثلاثة. exemple مثال il fait bon je vais me promener il fait bon الجو رائع je vais me promener سوف أتنزه. إذن هذه proposition الأولى هذه الثانية بيناتهم واحد الفيرغيل علامة ترقيم ponctuation faible اللي هي فيرغيل. إذن هنا جوج ديال لي proposition يعني une phrase complexe. l'exemple الثاني l'homme était furieux il cria très fort. الرجل كان غاضبا جدا هنا l'imparfait هذا passé simple الرجل كان غاضبا il cria très fort وصرخ بكل قوة. هنا جوج ديال لي proposition يعني جوج ديال لي verbe conjugués إذن une phrase complexe. l'exemple الثالث سارة chante سارة تغني elle est joyeuse إنها فرحة. جوج ديال لي propositions séparées par deux points يعني مفروقين بجوج ديال لي points. l'exemple الرابع il se lève à 7 heures يستيقظ في السابعة il s'habille يرتدي ملابسه il déjeune يتناول فطورة أو يتناول وجبته. هنا عندنا 3 propositions 3 verbe conjugués ها verbe الأول conjugué الأول verbe الثاني conjugué troisième verbe conjugué. إذن 3 verbe conjugués كتعني 3 propositions séparées par دي فيرغيل ها الفيرغيل الأولى الفيرغيل الثانية الفاصلة الأولى الفاصلة الثانية. إذن une phrase complexe qui contient 3 propositions. آخر exemple il neige يعني تثلج كيطيح الثلج tout devient blanc كلشي ولا أبيض je vais chercher ma luge je vais غادي نقلب على لا لوج هو داك الزلاجة اللي كنديرو في الثلج باش نتزلقو. عندنا هنا 3
verbe conjugué الأول devenir verbe تاني، هذا الverbe الثالث. إذا عندنا هنا 3 verbes conjugués alors 3 propositions، يعني une phrase complexe. ندوزو la coordination. La coordination relie deux propositions indépendantes par une conjonction de coordination. يعني هاد la coordination كتربط بين جوج ديال لي propositions مستقلات indépendantes par une conjonction de coordination mais ou et donc hors écart، اللي كنسميوها كنقولوها مجموعة باش تجينا ساهلة في الحفظ mais ou donc hors écart ou un adverbe de liaison. هاد adverbe de liaison ممكن يكون puis cependant etc، يعني واحد من هادو. exemple il se lève à 7 heures، يستيقظ في 7 et il s'habille ويرتدي. il se lève à 7 heures، يستيقظ في 7 et il s'habille ويرتدي ملابسه puis il déjeune ثم يتناول فطوره. هنا عندنا 3 propositions يعني 3 verbes conjugués وبيناتهم مرتبطين بواحد لا conjonction de coordination يا adverbe de liaison. هذا اي conjonction de coordination puis adverbe de liaison، يعني هذه phrase complexe 3 propositions. exemple آخر Pierre est en retard. Pierre يعني متأخر mais Marie en avance، لكن ماري في المقدمة. هنا عندنا الفيرب الأول الفيرب الثاني بيناتهم واحد conjonction de coordination mais لكن. إذا هذه phrase complexe les deux phrases sont coordonnées. Troisième exemple il fait beau، الجو جميل donc je vais me promener، إذا سوف أتنزه. جوج ديال لي بروبوزيسيون بيناتهم واحد conjonction de coordination، إذن هذه phrase complexe. ندوزو دابا la subordination. la définition. تعريف la subordination relie deux propositions par un mot subordonnant. conjonction de subordination pronom relatif ou mot interrogatif. يعني هاد لا subordination يقولي كتربط جوج ديال لي بروبوزيسيون بواحد الاسم واحد الكلمة subordonnant، ممكن يكون conjonction او لا pronom او لا واحد المو interrogatif. La proposition principale est dite principale car il régit commande la seconde proposition qui subordonnée. الأولى كنقولو بلي راها أساسية principale لاقاش هي اللي كتكوموندي. ندوزو لي زيكزامبل أمثلة. il tomba amoureux d'elle dès qu'il la vit، وقع في حبها بمجرد أن رآها. يعني هنا ها الفيرب الأول كونجيغي ها الفيرب الثاني، إذا دو فيرب كونجيغي يعني دو بروبوزيسيون، إذا فراز كومبلكس. هادي لا بروبوزيسيون الأولى هادي لا بروبوزيسيون الثانية، هادي كنقولو بلي راها بروبوزيسيون برينسيبال، هادي تابعة لهادي بروبوزيسيون سيبوردوني. ليكزامبل الثاني je vais me promener puisqu'il fait bon، سوف أتنزه لأن الجو جميل. هذه كتسمى proposition principale يعني أساسية، هذه سيبوردوني تابعة لهذه الثانوية. exemple الثالث je prends le chapeau de soleil que tu m'as offert pour la promenade، سأخذ القبعة الصيفية أو لا قبعة الشمس que tu m'as offert pour la promenade،
التي أهديتني من أجل النزهة. يعني هذه لا بروبوزيسيون الأولى فيها لو فيرب prendre. بروبوزيسيون الثانية اللي فيها لو فيرب offrir. هذا راه ماشي بروبوزيسيون، هذا كومبليمون. إذا دو بروبوزيسيون عندنا سيبوردوني. آخر إكزامبل: quand il se lève plus tard، حين يستيقظ متأخر، il n'a pas le temps de manger، ليس لديه الوقت من أجل الأكل. إذن هذه لا بروبوزيسيون سيبوردوني. ديما سيبوردوني هذا هو لو مون باش كنعرفوها سيبوردوني. هذه بروبوزيسيون برينسيبال. إذن هذه هي لا برينسيبال، هذه هي سيبوردوني. إذن هذه فراس كومبلكس دو فيرب. إذن كومبلكس. دابا ندوزو لآخر فقرة لي ديفيرونت بروبوزيسيون سيبوردوني. نشوفو هاد الأنواع ديال لي بروبوزيسيون سيبوردوني. مبقاش يا أطول لا سيبورديناسيون يا أطول فقرة. لا بروبوزيسيون غولاتيف هي الكومبليت ان نون، يعني كتكمل واحد الاسم. لو ليفر كو تيلي est un roman célèbre، يعني الكتاب اللي كتقراه est un roman célèbre، هو واحد الرواية مشهورة. برينسيبال هي اللي معليهاش السطر. لو ليفر est un roman célèbre، هذا هو، هذه هي لا بروبوزيسيون برينسيبال. هذه اللي توليني هي سيبوردوني. هذه الرئيسية، هذه الثانوية. هنا في هاد ليكزامبل كوتيلي راه كيكمل لينا هاد لو نون. اذا هنا كنسميوه غولاتيف. غولاتيف باركو، كنقولوا غولاتيف اولا غولاتيف باركو، لحقاش هاد لو مون هو كو. نشوفو الثاني لا بروبوزيسيون كونجونكتيف انترودويش par que il complète le verbe. يعني ملي كتكون هاد لا بروبوزيسيون كتسمى كونجونكتيف لحقاش كتكمل لنا واحد لو فيرب. الاولى كتكمل لنا واحد لو نون، واحد الاسم اللي هو لو ليفر. هذا كتكمل لنا لو فيرب بونسي. جو بونس كي لا ريزون، كنظن بلي راه على حق او على صواب. اظن انه على صواب. هاد كي لا ريزون هي سيبوردوني، هادي هي لا برينسيبال. هاد لا سيبوردوني كتكمل لنا لو فيرب. كنقولوا بلي راها كونجونكتيف انترودويش بار كو. الاولى غولاتيف هي اللي كتكمل لنا الاسم، كونجونكتيف كتكمل لنا لو فيرب. شوفوا تروازيام لا بروبوزيسيون سيركونستانسيال il exprime une circonstance. هي circonstance هي الظرف اولا الظرفيه. quand le chat n'est pas là، ملي القط ما كيكونش هنا. لي سوري دونس، الفئران ترقص. بينما لا يكون القط هنا، الفئران ترقص. هذه هي لا برينسيبال، هذه لا سيبوردون. ندوزو لرابع حاجة لا بروبوزيسيون انتيروغاتيف انديريكت. il se demande comment ça marche، يعني كيسول comment ça marche، يعني كيف هي الأحوال أولا كيف يعمل، يعني بجوجهم صح. هذه لا برينسيبال، هذه لا سيبوردوني. لا بروبوزيسيون انفينيتيف، الانفينيتيف ا سون بروبر سوجي، يعني الانفينيتيف كيكون عنده السوجي ديالو خاص به. il entend. هذه لا برينسيبال. les enfants jouer dans leur chambre، يعني كيسمع الأطفال كيلعبوا في الغرفة ديالهم، في الغرف ديالهم. les enfants هذا هو السوجي ديال هاد لو فيرب. إذن هذه برينسيبال، هذه سيبوردوني. لا بروبوزيسيون بارتيسيبيال فيرب أو بارتيسيب، فيرب كيكون في لو بارتيسيب. هذه لا برينسيبال، هذه لا سيبوردوني. لو كور تيرميني، يعني الدرس انتهى. لي زيليف رونج لوغ زافير، يعني التلامذ كيرتبوا اولا كيجمعوا الاغراض ديالهم. اذا حتى لهنا
كتكون سالات الحصة ديال اليوم. المزيد من الدروس غادي تلقاوهم في القناة، اولا التمارين في هذا الدرس غادي تلقاو رابط الفيديو في خانة الوصف اسفل الفيديو. الا كان عندكم شي تساؤل اولا شي درس معين نشرحه لكم حطوه في تعليق وغادي نشرح كلشي ان شاء الله. واحد موفق للجميع، بون شونس.